بالزغاريد والفرح تستقبل ساكنة العاصمة حفل زفاف صاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد والآنسة أم كلثوم بفارس. أجواء الفرح تسكن كل شارع وحي، وساكنة تورقة تتمنى دوام الأفراح للعائلة الملكية. احنا التروقيين فرحانين بزاف بزاف مولاي رشيد، الله يجعل كل شيء مبارك ومسعود. احنا سعيدين وفرحانين والحمد لله. الله يدوها افراح علينا وعلى جميع المسلمين، امين. فرحان بهذه المناسبه ديال حفل الزفاف ديال مولاي رشيد، تنتمناو ليه كل الخير ان شاء الله والسعاده في حياته. وهذه فرحه كبيره وما كان زعما فرح كبير، والله ينصر سيدنا، وفرحانين بزاف وكنتمناو لهم الفرح والسرور والله يكمل عليهم بالخير. فرحه كبيره ما يتصور احد. الله يبارك عمر سيدي، والله يطول في عمره، والله يجعل له كل شيء مبارك مسعود. سلام على رسول الله، إلى جاه إلى جاه سيدنا محمد، الله مع الجاه العالي. أجواء السعادة غمرت المشوار السعيد بالقصر الملكي، هو موكب الهدية، هدايا رمزية للعروسين من مختلف جهات المملكة. الفرحة ديالنا ما تتصورش وما يمكنناش نوصفوها لكم. جينا نشاركوا مولاي رشيد وسيدنا الله ينصرو بهذا الحدث السعيد. حنا فرحانين حيت جينا لهذا الحفل السعيد وكنتمناو له زواج مبارك. فرحة العائلة الملكية هي من فرحة الشعب، وزواج صاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد مناسبة يتقاسم فرح أيامها ولياليها الشعب المغربي ككل.